أصعب مرحلة في حياتي كي طاح لي شعري. من الصباح لقيت شعري قاع طايح، لقيت شعري قاع طايح وما لقيتوش، كنت نبكي. كانوا يجوا لي صحباتي يزوروني، نلقى عندهم شعر، نقول لهم ما توني نمس شعركم. أنا نحب التركية، نحب اللغة التركية بزاف بزاف. Bitmiyorsa simsimi de miginimse gel benimle, her şey bitti derken şansın delli birden aşk öyle bir mucize, benimle gel. Gülümse gel, hayat bazen zor olsa da yine güzel, benimle gel, gülümse gel, hayat bazen zor olsa da yine güzel. Sen misin ilacım, ben kalbinde bir kiracı, yerleşeceğim. فكرة نقولها قعدي هكذا في الابتسامة على وجهك، على خاطر كان تنحي الابتسامة ما شكيتش راح يولي وجهها normal. الله يبارك. شفتوا الأخصائي النفساني اللي عندنا اليوم؟ علاش عينيك كبار؟ باش نشوفك مليح. وعلاش يديك كبار؟ باش نقدر نعنقك. وعلاش فمك كبير؟ باش نقدر ناكلك. Bitmiyorsa sen üzülme, gülümse gel.